تدري احس احساس من اشتاق لك، احساس كلش صعب. شايف من تكون بمرحلة تقول انا ما يفهمني هسه بس فلان، بس حبيبي مشكلة ما تلقاه، مشكلة تلقى هواية عالم أشكال وألوان، بس هو ما تلقاه. أكو لغة تشرح الوجع، يعني أكو حد يقدر يشرح وجعه، يكتب اللي بداخله. يعني معقولة نقدر نختصر كلمة الاشتياق 5 حروف أو 6 حروف؟ لا أبويا لا، هاي الكلمة يراد لها بعد هواية حكي، هذا الإحساس يراد له هواية حكي، هواية تعبير. أشتاق لك وأنت ماكو. المشكلة أن إحساس يقول بأنه أنت زين، أنت تحبني، بس من تسألني تقول لي زين ليش دي يصير هيك؟ أقول لك والله ما أدري. طيب إذا أنت زين وتحبني ليش دي يصير هيك؟ ما أدري.